السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نعملوا واحد الشرح مفصل على لي سونترال كوموند اللي عندهم لافيشور كيما هذا. هاد لي سونترال كوموند كيجيو في لي موتور ديال بورت كوليسون بحال ايروس كيجي فيه السونترال ديالهم كتجي بحال هاد الشكل هيدا. ايضا كاين في السونترال ديال بورت باسكيلونت فيغا اللي شفناه في الفيديو السابق. اليوم غادي نحاولوا ان شاء الله نشرحوا هادشي بديتاي. اذا اول خطوه نبركوا على المنيو واحد 3 سكوند حتى يطلع لنا برومي بارامتر اللي هو بارامتر بار ديفو. هادي باش نرجعوا لي بارامتر بار ديفو نعملوا سي ونكونفيرميو بالمنيو. اوتوماتيكمون كيدوزنا البارامتر التالي اللي هو طون ديال لوفيرتور. هادو تي بوين ا بي. هادو الا بغيتي تزيد ولا تنقص فيه كتسيليكسيونيه بمنيو وكتزيد فيه. هو بار ديفو كيجي فيه 22.5 سكوند. الا شتيها ما كفاتكش ولا زايده ولا هذا تقدر تنقص منها ولا تزيد فيها من بعد ما كتكون ريغلتي لي فان دو كورس. كتشوف لو طون اللي هو كونفونابل اللي غيجي لك مع الباب. كاين باب اللي طويله كتدي الوقت بزاف مثلا. نمشيو للبارامتر التالي اللي هو تي بوين سي اش. هذا لو طون ديال فيرميتور حتى هو كذلك نفس بحال الطون ديال لوفيرتور في الريغلاج ديالو. من بعد نمشيو للبارامتر التالي اللي هو دي اي ار اللي هو ديريكسيون ديال الموتور يعني لو سونس دو موتور. فيه النور وفيه هاد اي ان اي. بعض الخطرات كتركب الموتور وكتجبرو كيدور لك بسونس كونترير يعني خصك تبدلو لو سونس ديالو. سيرتو كتوقع بورت كوليسونت كاين موتور كيركب في الشمال وكاين موتور كيركب في اليمين ديال الباب. سا ديبون ديال لوفيرتور د الباب. هنا في هاد الحالة هادي خصك تبدلو لو سونس ديالو باش تقدر تعرفو. خصك تزولو الضو الموتور وتعطيه الضو ولا بروميير مانوفر خصو يتفتح الباب. الا ما تحلتش الباب عرف الضو السلوك هاد الموتور مقلوب. البارامتر الثالث هو بي او تي هو بويسونس ديال الموتور. بار ديفو كتجي فيها 60. هذا بورسون يعني في المئة 60%. بويسونس ماكسيمال هي 100%. حنا دايما كنعطيوه ما كنعطيوهاش 100% دائما كنعطيوها اقل من 100%. ما كنعطيوهاش بلان بويسونس كنقصوا له واحد شويه على حساب الباب. الا جبرتي الباب مثلا قاصحه شويه ولا هذا تقدر تزيدها 80 85 حتى 90% على حساب الباب واش خفيفه ولا ثقيله ولا. سا ديبون ديال ليوتيليزاسيون ديال ليوتيليزاتور على حساب الباب. نعملو باريزون 85 اولا 75 ولا ونكونفيرميو بالمنيو وندوزو للبارامتر التالي. البارامتر التالي اللي هو سبون اولا سبان ولا هذا مهم بزاف. هذا البارامتر هذا كيوقعوا بزاف د المشاكل في الباب. الديماراج الباب ملي كتجي الباب تحل الموتور ما كيقدرش يفتحها على حساب ديك البويسونس اللي عملنا لها مثلا 75 ولا 80%. وسيرتو ملي كتكون الباب ثقيله الموتور يمكن ما يقدرش يديماريها. ولهذا هاد البارامتر هذا اما تاكتيفي ولا ديزاكتيفي. هاد البارامتر هذا اللي كيعطي لا بويسونس ماكسيمال للموتور في الديماراج. ندوزو للبارامتر التالي اللي هو تي بي اس او. هذا ديماراج غالونتي يعني في الديماراج لاكارت كتعطي لا فيتاس غيدوين الموتور باش كيديماري بواحد الطريقه يعني خفيفه يعني ما كيعطيش ديك الشوكن هذا. وكتحدد له ديك لو طون اللي غيدير فيه هذا الديماراج رالونتي بالسكوند اما واحد سكوند ولا جوج سكوند ولا سا ديبون ديال لو شوا ديال ليوتيليزاسيون. وكتكونفيرمي وكتمشي للبارامتر التالي اللي هو لو طون دو رالونتيسمون. قبل الباب ما تسد مره كيدير واحد الرالونتيسمون واحد لو طون ديال كتريغلي لو طون دو رالونتيسمون. بار ديفو كيجي فيه 6 لي سكوند. تقدر ديزاكتيفي تحيدو دير له نو اولا دير له واحد لو طون اللي غادي يدير فيها الرالونتيسمون 6 سكوند ولا 5 سكوند ولا ندوزو البارامتر على حسب عاود التيليزاسيون. التالي وندوزو اللي هو البارامتر ستارت اب. التالي اللي هو ستارت اب ستار اون هذا هو اوفرتور. بحال هذا لوجيك فيه دو كوموند. ثلاثه ديال لي شوا، لوجيك دو فيه كوموند بوس وفيه يعني ديك سي اش في لاباز يو دوفيرتور اولا مثلا نو. اللي هاد البوس كيجي هذا الا عطيتي لا البارامتر بار كوموند ديفو اللي هو ستار البوس. في لافاز دوفيرتور ملي كتكون الباب كتحل يعني الباب هذا كتوقف البارامتر بوس وكتدخل يعني بمود بوس لوجيك دو يعني كوموند كتسنى لا كوموند بالنسبه ثانيه ولا كنستخدم بيرميتور اوتوماتيك ولا. لوجيك دو كوموند. وكاين البارامتر التالي اللي هو سي اش اي يو. هنايا الباب من بعد ملي كتسكري على البوطون ستار الباب كتوقف وكتولي تسد ايميدياتمون.
والنو يعني لا كوموند ما كتكونش اكسبتي، يعني واخا الباب كتكون كتحاد عملتي بركتي على البوطون ديال ستار تيليكوموند، هاد لا كوموند هادي ني با اكسبتي. اذا كاين 3 شوا. ندوزو بارامتر التالي اللي هو ستار اون فيرميتور. قبيلاتي كان ستار اون اوفرتور، دابا ستار اون فيرميتور، يعني الباب ملي كتكون كتسحل وبركتي على لا كوموند ستار. هنايا كاين دو شوا، كاين ستوب وكاين ديك ا بي او ار. الا بركتي، الا سيليكسيونيتي ستوب وبركتي على البوطون ستار، يعني الباب كتوقف صافي، ولو سيكل ديال الفيرميتور كيوقف، يعني صافي الباب كتبقى واقفه. الا اخترتي ا بي او ار، الباب كتولي كتحل، يعني كانت كتسد وبركتي على البوطون ستار كتوقف وكتولي كتحل. كاين فيها دو شوا، هادو بحال لي لوجيك دو كوموند. وندوزو للبارامتر التالي اللي هو اس تي بوان بي ا دي ستار اون بوس. الباب ملي كتكون اون بوس يعني كتكون مفتوحه اولا كتكون اون ايتا بوس. هنا كاين دو شوا، كاين هاد سي اش اي اولا نو. ملي كتكون الا سيليكسيونينا سي اش بوان اي، يعني لا كوموند ديال ستار في لاباس ديال بوس، الباب كتولي كتسد. الا اختارينا نو يعني لا كوموند اي انيوري، لا كوموند ني با اكسبتي. ندوزو للبارامتر التالي اللي هو الفيرميتور اوتوماتيك سي اش بوان ا اي. هنايا اكتيفي ولا ديزاكتيفي. الا كان ديزاكتيفي كتخليها في نو، الا اكتيفيتيها عملتي لها سي يعني خصك تريكلي لو طون ديال الفيرميتور اوتوماتيك. من بعد ملي يدوز هاد الوقت مثلا تعمل لها فيرميتور اوتوماتيك. وهاد لا فيرميتور اوتوماتيك ضروري يكون عندك لا بوتوسيلو خصها تكون راكبه. البرودوي ديال لي سيكوريتي خصهم يكونوا راكبين، على الاقل تكون لا بوتوسيلو راكبه. وندوزو للبارامتر التالي اللي هو سي اش بوان تي ار. هذا تريغلي لو طون اللي غادي دير لك لا بيرميسيون اوتوماتيك ابري باساج الفوتو سيلول. يعني هذا لو طون هذا خصو يكون صغير على لو طون ديال البيرميسيون اوتوماتيك. مثلا عملتي بيرميتور اوتوماتيك على مثلا على 30 سكوند، غادي تعملو على مثلا على 5 سكوند ولا 10 سكوند ولا اون فوا البارامتر التالي اللي هو بي ا بوان تي ار. هذا لا لوجيك دو كوموند كتاكتيفي لك لو طون ديال البيرميتور اوتوماتيك اون فوا باساج ابري على الفوتو سيلول. واخا ما تكملش الباب الفتحه ديالها، اون فوا دوز حدا الفوتو سيلول، لو طون دو بيرميتور اوتوماتيك كيبدا يحسب باش كيولي ديك لو طون قصير وصافي. ندوزو البارامتر التالي اللي هو لوميير دو كورتوازي اللي هي ال يو سي اي. هاد لا لوميير دو كورتوازي هي عباره عن واحد الرو اللي كيتاكتيفا تما اون فوا لا كوموند ستار اكتيفي. بار ديفو كيجي ديك لو رولي اكتيفي، كيجي اكتيفي واحد سكوند في لا باز دوفيرتور. تقدر تبدلو المود دو فونكسيونمون ديالو، اما تخليه يعني تخليه عامل مانتيان ولا سا ديبون ديال ليوتيليزاسيون. غالبا حنا كنعملو كنخليوه بار ديفو كيتاكتيفا واحد سكوند، كنأكتيفيو به شي مينوتري. ديك المينوتري كنريكلوها على حساب الوقت شحال غتبقى لا لومب ليكليراج شاعلة. هاد لو رولي فيه تقريبا شي 5 مود دو فونكسيونمون. كيفاش تخدم هاد لو رولي مع ليكليراج راه سبق درت عليه واحد الفيديو، غتلقاوه هنايا فوقي في الدائرة البيضاء هنايا. ندوزو للبارامتر التالي اللي هو st.rt. هذه فونكسيون دو لونطري ستار، اما تاكتيفي ستار اولا ديزاكتيفيها ستار اللي بالبوطون بوسوار ماشي بغاديو. ندوزو للبارامتر سويفون اللي هو ستوب، اما ناكتيفيوه ولا نديزاكتيفيوه. نديزاكتيفيوه بنو وناكتيفيوه سوا عندنا دو مود، اما هاد بروس اولا اني. بروس الى اكتيفيناها و une fois déclenchينا هاد لو بوطون ستوب في لا باز دوفيرتور ولا بيرميسور، الباب كتحبس ولا دوزيام كوموند كتولي في ميم سونس، كتمشي في لو ميم سونس. بار كونت يا اخرى اني كتقلب لو سونس ديال الديريكسيون ديال الموتور. دوزيام بارامتر التالي اللي هو فوتو سيلول، اما ديزاكتيفيهم بنو اولا ناكتيفيهم سي اف سي اش
اولا البارامتر الثاني اللي هو المود الثاني اللي هو سي اش. الا اختارينا السي اف سي اش، الفوتوسيل كتكون اكتيف في لوفرتور و في البيرميتور، بخلاف السي اش كتكون اكتيف غير في البيرميتور فقط. الا ما كانتش عندك لا فوتوسيل كتختار نو وتعمل وتكونفيرمي بالمنيو. دوزيام بارامتر التالي اللي هو تيست. هنا في هذه الحاله هذه خصو يكون عندك لي برودوي سيكوريتي بحال لي فوتوسيل، بحال لي بارباد بوز، بحال خصهم يكونوا اليمونتين ماشي بالفوتوسيل، ولكن خصهم يكونوا اكتيفين بديك بلوس تيست باش لا سونترال كدير تيست راسها. ندوزو لواحد البارامتر مهم اللي هو لابرونتيساج اوتوماتيك ديال لي طون دو طرافاي. هذا كامل لابرونتيساج ديال لي طون دو طرافاي. ندوزو هادو كاع ما كنحتاجوهم، عمرنا ما كنديروهم. ابرونتيساج هذا وكنديرو اوكي، كنسيليكسيوني جو وكنعملو اوكي، وكيدير لابرونتيساج وكيقرا لي طون دو طرافاي كنريغلو من راسو. بحال دابا اذا هو دار لابرونتيساج غيدير لابرونتيساج. ندوزو واحد البارامتر ما شفناهش اللي هو لي فان دو كورس. نديكلاريو لي فان دو كورس، التيب ديال الفونكسيونمون ديالهم. نمشيو اف سي ان. اف سي ان هو هذا فيه 3 مود، اما ديزاكتيفي او لا لو مود غال او لا ستوب. ستوب ما كياخذش بعين الاعتبار لو طون دو غالونتيسمون قبل ما يديزاكتيفا الفان دو كورس، وهاد غال كياخذ بعين الاعتبار ديك لو طون دو غالونتيسمون اللي رايقلنا قبل ما يديكلونشي الفان دو كورس. كما هيدا غال هنايا كياخذ بعين الاعتبار ديك لو طون دو غالونتيسمون اللي رايقلنا. هنايا نو ني با اكتيفي الفان دو كورس. هنايا ستوب حتى كيديكلونشا الفان دو كورس، عاد كيوقف الموتور. ديك الساعه كنعملو فين وكنخرجو، كنعملو سي وكنكونفيرمي وكنخرجو باش كنسوفغارديو لي بارامتر اللي عملنا. هادشي ما كاين اخوان بالنسبه للفيديو ديال اليوم. ما تنساوش تعملنا شي لايك وشي كومونتير، واللي مازال ما تابوناش يتابونا. والسلام عليكم ورحمه الله.